مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. ونهنئ إخوتنا المسلمين بعيد حلول العيد الأضحى المبارك بالنسبة لهم. مطرانية الجيزة تؤكد حريق الكنيسة السيدة العذراء وماري بولس بالعمرانية. أصدر الأنبا سيودوسيوس أسقف الجيزة وتابعه بيان بشأن الحريق الذي نشب اليوم في مبنى كنيسة السيدة العذراء وماري بولس بالعمرانية، والتي تم السيطرة عليه. وقال في بيانه: في صباح اليوم وبتمام الساعة 7:30 صباحا قبل بداية القداس شب حريق في حجرة بكنيسة القديس ماري بولس الرسول بالعمرانية في الطابق الثاني، وهذه الحجرة تستخدم كعمل إداري، وقامت سيارات الإطفاء بإطفاء الحريق المحدود، ولم تمتد الكنيسة إلى الكنيسة ولا توجد خسائر في الأرواح. وانتقل المعمل الجنائي للوقوف على أسباب الحريق. قال القس أخنوخ: كان الكنيسة أن حريق اندلع صباح اليوم الثلاثاء أثناء القداس الإلهي دون معرفة الأسباب، موضحا أن الكنيسة مكونة من 5 طوابق. الطابق الأول مبنى الكنيسة، والثاني مكاتب الكهنة والكانتين، والطابق الثالث كنيسة أخرى حيث كان القداس بالطابق الثالث عندما اندلع الحريق بالطابق الثاني بأحد مكاتب الكهنة. وعندها أسرع الكاهن وأبلغ قوات الأمن أو قوات الدفاع المدني، وتم إخراج المصلين سريعا دون إصابات، مشيرا كان هناك بعض اختناقات نتيجة للدخنة، وتم عمل الإسعافات الأولية اللازمة بواسطة سيارات الإسعاف التي حضرت الكنيسة وهم بصحة جيدة الآن نشكر ربنا. وأضاف أن النيران التهمت مكتب الكاهن والكانتين وبعض المحتويات بالطابق الثاني، ولكن نشكر العناية الإلهية لعدم امتداد ألسنة النيران إلى الأجزاء الأخرى من المبنى أو إلى مبنى الكنيسة، حيث تم إخماد النيران وانتقلت الأجهزة الأمنية والمعمل الجنائي لرفع الأدلة الجنائية. وطمأن كاهن الكنيسة الأقباط أن جميع شعب الكنيسة بخير، والله حفظ كنيسته وتم احتواء الوضع دون أي إصابات بشرية، وعدم انتقال الحريق خارج إطار الطابق الثاني. وانتقل للكنيسة المهندس إيهاب منصور عضو مجلس النواب عن دائرة العمرانية لمتابعة الوضع والاطمئنان على الأوضاع، وصرح أن الحريق لم يسفر عن أي خسائر بشرية، وانحصر في الطابق الثاني وتم التعامل معه سريعا عن طريق الدفاع المدني والسيطرة عليه. وجاري التحقيق مشيرا إلى أن ربما يكون بسبب ارتفاع حرارة الجو، حيث أن الحريق بدأ بالطابق الثاني، وأن الجميع من أهالي المنطقة التفوا حول الكنيسة للمشاركة في إطفاء الحريق، وأن التحقيقات ستكشف عن الأسباب وراء الحريق. كما أيضا أعلن حريق محدود بكنيسة السيدة العذراء وماري بولس بالعمرانية، والدفاع المدني يحكم السيطرة. شب صباح اليوم حريق بالطابق الثاني بكنيسة السيدة العذراء وماري بولس بمنطقة العمرانية بالجيزة، وأسفر عن خسائر مادية بمكاتب الكهنة والكانتين، ولكن لم يمتد بمبنى الكنيسة، حيث نجحت قوات الدفاع المدني في إخماد الحريق سريعا قبل امتداد ألسنة النيران لأي جزء آخر بالمبنى. قال القس أخنوخ أن حريق اندلع صباح اليوم اليوم الأربعاء أثناء القداس الإلهي دون معرفة الأسباب، موضحا أن الكنيسة مكونة من 5 طوابق. الطابق الأول مبنى الكنيسة، والثاني مكاتب الكهنة والكانتين، والطابق الثالث كنيسة أخرى حيث كان القداس بالطابق الثالث، وعندما اندلع الحريق بالطابق الثاني بأحد مكاتب الكهنة. وعندها أسرع الكاهن وأبلغ قوات الدفاع المدني، وتم إخراج المصلين سريعا دون إصابات، مشيرا كان هناك بعض اختناقات نتيجة للدخنة، وتم عمل الإسعافات الأولية اللازمة بواسطة سيارات الإسعاف التي حضرت الكنيسة وهي بصحة جيدة الآن نشكر ربنا. وأضاف أن النيران اتهمت مكتب الكاهن والكانتين وبعض المحتويات بالطابق الثاني، ولكن نشكر العناية الإلهية لعدم امتداد ألسنة النار إلى الأجزاء الأخرى من المبنى أو إلى مبنى الكنيسة، حيث تم إخماد النيران وانتقلت الأجهزة الأمنية والمعمل الجنائي لرفع الأدلة الجنائية. وطمأن كاهن الكنيسة الأقباط أن جميع شعب الكنيسة بخير، والله حفظ كنيسته وتم احتواء الوضع دون أي إصابات بشرية، وعدم انتقال الحريق خارج إطار الطابق الثاني. وانتقل للكنيسة المهندس إيهاب منصور للاطمئنان على المسيحيين. جاءنا خبر آخر برضو، هل خبر يعني قد يحزن أنت على الحق يا نهر. نيابة الإسكندرية تحقق في بلاغ ضد محامي قاتل القمص أرسانيوس
استمعت اليوم نيابة شرق الإسكندرية لأقوال عاطف نظمي المحامي بالبلاغ الذي تقدم به للنائب العام بالقاهرة، وتضامن معه هاني رمسيس المحامي بشأن اتهام محامي قاتل القمص أرسانيوس بالإسكندرية بإثارة الفتنة عما صدر منه عقب حكم الإعدام على القاتل، وصراخه داخل قاعة المحكمة وهو يؤيد جريمة القتل عندما صرخ وقال للقاتل أنت على حق يا نهرو، ما تخافش هنعمل نقد انت على حق. وجاء البلاغ ضد صلاح الدين حامد عبد العزيز المحامي ومحامي المتهم القاتل نهرو عبد المنعم توفيق عبد المنعم المتهم بقتل القمص ارسانيوس وديد رزق الله كان كنيسة السيدة العذراء والقديس بولس بكرموز بمحافظة الإسكندرية بتهمة إثارة الفتنة الطائفية والتحريض على العنف وتكدير السلم العام. وصرح عاطف نظمي بتصريحات خاصة أن النيابة استمعت له حول مضمون البلاغ المقدم ضد محامي قاتل كان الإسكندرية، وقال نظمي في أقواله أن المحامي تعمد إثارة الفتنة وتأكيد ما فعله القاتل في جريمته عندما صرخ أمام وسائل الإعلام موجها كلامه للقاتل بأنه على حق في جريمته، وهذا يحمل فكر متطرف لا سيما بعد حكم القضاء بالإدانة وإعدام القاتل، وأن صدور هذه التصريحات من شخص قانوني أقسم عن احترام القانون هي جريمة إدانة وتشجيع للقاتل وإرسالة المتطرفين قد تحمل معاني تساهم في إثارة الفتنة، لا سيما عدم احترام لمشاعر أسرة الضحية داخل المحكمة. وفي وقت يعمل القضاء المصري العادل على تفعيل وتطبيق القانون نجد مثل هذه التصريحات للمحامي لتشعل غضب المصريين بشأن تأييده لجريمة القتل التي هزت الرأي العام المصري. وأشار نظمي أن حضوره أمام النيابة كان بمفرده لسماع أقوال في البلاغ في انتظار الاستجواب المحامي المقدم ضد البلاغ، وأنه على ثقة في النيابة المصرية للحفاظ على السلم الاجتماعي وتطبيق القانون ضد أي شخص يحاول إثارة الفتنة أو إشعال النيران. وتطبيق القانون ضد أي شخص يحاول إثارة الفتنة وإشعال الأوضاع. ويذكر أن الدكتور سامح زغلول المحامي بالنقد محامي أسرة الأب الشهيد القمص أرسانيوس وديد والموكل من قبل بطريركية الأقباط الأرثوذكس ورئيس هيئة الدفاع عن المجد عليه تقدم ببلاغ آخر إلى السيد المستشار المحامي العام لنيابات استئناف الإسكندرية، حيث قيد البلاغ برقم 76 بتاريخ 15/6/2022 ضد محامي القاتل بتهمة إثارة الفتنة، والتي على أثرها تم تداولها على وسائل التواصل الاجتماعي من خلال الفيديوهات صوتا وصورا، فأثارت غضب جميع الناس على اختلاف مشارفهم. وبالرغم من كل ما يحدث إلا أننا نحن كمسيحيين لا نحدث أي تفرقة بيننا وبين إخوتنا المسلمين مهما فعلوا الأوغاد، ومهما حاولوا أن يقيموا الفتنة الطائفية، ومهما حدث، كما قال البابا تودروس الثاني بابا بطريرك الكرازة الأرثوذكسية: مصر أهم حاجة. مصر كنائس بلا مصر لا يصلح، لكن مصر بلا كنائس قد يجوز. مصر هي بلدنا العزيزة، بيوتنا من الممكن كلها أن تكون كنائس، ولكن لا يصلح أن مصر أن تخرب أبدا. مصر هي البلد العظيمة، بلد الأديان الحرة، بلد الأديان التي دايما تعبد الإله الواحد. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأنتظر منكم الاشتراك في القناة، ولو ليكم أي تعليق أو ليكم أي كلام أنا منتظر تعليقاتكم سواء كانت إيجابية أو سلبية. شكرا لكل محبيني ولكل مشتركيني بتعليقاتهم الجميلة. متنسوش تشتركوا في القناة.